أهلا بحضراتكم وفيديو جديد. معاكم أمير أسعد من قناة ديكور الرسم. الحائط اللي احنا هننفذ عليه الشغل العرض بتاعه متر 65، وطبعا ده بيبقى حائط صغير وبيقابل ناس كتير مشكلة اللي هي ممكن تعمل فيه ايه أو شكل ايه. الفكرة دي بسيطة جدا ومش مكلفة وشكلها شيك جدا. بدل ما تعمل فكرة تقليدية يمين وشمال خشب وفي النص بديل رخام، هنعمل فكرة مختلفة شوية وبطريقة بسيطة جدا. أول حاجة بناخد المقاسات على الحائط وبنبدأ ننفذ المقاسات دي على اللوح ونبدأ نقطع. خدنا المقاس على الحائط وبدأنا نعلم المقاس على اللوح، وبعد كده بالقطر بنبدأ نفصل. طبعا ده الاتنين ملي بديل الرخام المصري وجودته كويسة واللمعة كويسة زي ما حضراتكم شايفين، ب750 جنيه. بنبدأ نراجع اللوح بتاعنا زي ما حضراتكم شايفين كده، وبنشوف لو في حاجة زيادة بنبدأ بالصاروخ. انت الطبيعي في شغلك بتبدأ تقطع زيادة كام ملي، وبتبدأ تظبط على الوزرة عشان لو الوزرة معوجة أو حاجة تقدر تتحكم فيها. بعد كده هنفتح علب الكهرباء، ودي ساعات بتبقى للفنيين اللي هم مبتدئين، بتبقى بالنسبة لهم قصة أو صعبة شوية. لكن انت من غير مقاسات بتبدأ تحط لزق وتحط سيليكون عظم زي ما حضرتك شايف كده، وبتبدأ تقطع المقاسات. الناس اللي بتتابع معايا على القناة يعني بتشوفها في الفيديوهات على طول. وبعد ما بتطبع في ظهر اللوح زي ما حضراتكم شايفين كده، بتبدأ تقطع أصغر شوية. مش بنقطع مكان السيليكون، احنا بنقطع أصغر، ودي أضمن بحيث انت لما تيجي تركب اللوح بديل الرخام وبعد كده بيبدأ ينشف، بتبدأ تفتح قد الفتحة بتاعة الحائط بالظبط. والموضوع بيكون بسيط جدا. بقطعة من الرخام اللي اتقطع بتبدأ تشيل السيليكون عشان ما ينشفش، وبعد كده بتبدأ تشيل الستيكر اللزق اللي على الحائط دوت، بحيث ان انت ما تنسويش وانت بتركب زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد كده هنبدأ نجيب سيليكون عظم تركي. السيليكون العظم التركي ده الأنبوبة ب100 جنيه، في منه ب120، يعني حسب المكان اللي انت بتشتري منه. بتبدأ توزع 2 سيليكون عظم تركي في ظهر اللوح. بتوزع بالطريقة اللي حضرتك شايفها دي الأول، شكل زجزاج. وطبعا بعد ما بتوزع شكل زجزاج بتبدأ تشتغل على الأجزاء اللي في النص اللي هي تحس اللي هي يعني في مسافات بينها، وبتبدأ توزع على اللوح كله بحيث الرمي بتاعك الشكل الزجزاج ده ما بيبقاش يعني يظبط الحائط قوي مع بديل الرخام. بتبدأ تدي أجزاء من السيليكون على اللوح، ودي أهم نقطة اللي أنا بعملها ديت، اللي أنت بتمشي بالسيليكون على حرف اللوح. ودي مهمة جدا جدا، اللي انت تمشي على حرف اللوح بحيث انت تضمن اللوح ما يفكش من اي طرف زي ما حضراتكم شايفين كده. يعني اللوح عشان يركب صح بياخد 2 أنبوبة سيليكون عظم تركي، وده من افضل الانواع اللي انت ممكن تشتغل بيها. طبعا شكل الانبوبة فيه حوالي 20 شكل انبوبة سيليكون عظم تركي، المهم يكون تركي. بتبدأ بعد كده تثبت اللوح. بنثبت اللوح جنب الباب لأن الحائط ده فيه شاشة، فاحنا لو عملنا الطريقة التقليدية الشاشة هتبقى مترحلة على اليمين، لأن الشاشة 55 فيعتبر متر 20 قد اللوح بالظبط. فأنت في جنب زي كده أفضل حاجة بتجيب اللوح جنب الباب وبديل الخشب يمين، بحيث لما تيجي تحط الشاشة تبقى في نص الحائط. ببدأ اخد طول بديل الخشب وببدأ أعلم وأقطع بالصاروخ زي ما حضراتكم شايفين كده. أي قطعية أنا بعملها ببديل الرخام وبديل الخشب أنا بقطعها زيادة ملي أو يعني 2-3 ملي، مش هتخسر حاجة. زي ما حضراتكم شايفين كده باجي أبص ألاقي الكم ملي زيادة، ودي أضمن. ببدأ بالصاروخ أنعم شوية وببدأ أظبط. هنا بقى لما باجي اركب الشرايح دي انا عايزها تقفل، لان هي مش تاخد دي 20 سنتي، والجزء اللي موجود
يعني مثلا في رينج حاجة و40 47 سنتي أو حاجة. فأنا ببدأ عايز أقفل بالمربع الأخير ده، فممكن أدخل على بديل الرخام شوية عشان أقفل على الحائط ويبقى شكله شيك زي ما حضراتكم هتشوفوا. ببدأ هنا آخد الجزء اللي مطلوب مني، طبعا بقطع بالصاروخ بالعرض، وبعد كده بديل الخشب المستورد ده القطر بيعدي فيه بسهولة جدا وبيتقطع، وده أنظف أنواع بديل الخشب اللي هو المستورد اللي موجود. ده ال20 سنتي. طبعا الحائط عندنا هنا لو 17 سنتي هياخد 3، فال20 سنتي بيبقى أغلى، بس الشقة كان فيها شغل كذا حاجة هتعمل بال20 سنتي، عشان كده كملنا الشغل بيه. لكن انت أفضل لو حائط زي كده بتجيب له ال17، بيوفر معاك شوية. ببدأ أوزع في ظهر بديل الخشب سيليكون عظم تركي. كل شريحة بديل خشب بتاخد نص أنبوبة سيليكون. بديل الخشب ال17 سنتي لو انت هتجيبه في حائط زي كده ب350 جنيه، أعلى جودة في السوق، زي ال20 سنتي ده، بس التاني 17. أنا هحسب لك بردك الحائط وهقول لك هيتكلف كام علشان تبقى عندك فكرة بالموضوع. هنا ركبنا بديل الخشب، بنضغطه جدا. مهم جدا اللي يركب الحاجات دي يكون فني، مش اي حد يعني يقطع ويركب وخلاص، بحيث ان انت تاخد منه شغل زي ما حضرتك شايف كده. التقفيل جنب الحائط وفوق وتحت الكورنيشة، الموضوع بيكون فيه اتقان، مش بيبقى قص وتركيب وخلاص زي ما حضراتكم شايفين التقفيل كده. ببدأ ارجع بقى لمكان علبة الكهرباء، مكان الزراير، ببدأ افتح على قد الشاسيه اللي هيركب بالظبط، مش بوسع عشان بعد كده لما الشاسيه يركب والوش يركب ما يبانش اي فتحة في بديل الرخام. بتبدأ بقى بالصاروخ انت براحتك، ما تستعجلش في الشغل ده. بتبدأ واحدة واحدة كده تفتح على قد الزرار لحد ما يطلع. هنا بقى الباب كان الحلق معوج، فانت بتقفل بقى زي ما حضراتكم شايفين، فوق مقفل ومن تحت مش متظبط. فبركب اللوح بتاعي عادي، وببدأ الجزء اللي جنب الباب ده عشان اخلي شكله كويس. بشيل الستيكر وبحط اللزق بتاعي اللي هو بيحجز الطرف بتاع بديل الرخام، وبعد كده بجيب معجونة عليها غيرة، لازم تكون عليها غيرة عشان تبقى قوية، وببدأ أجيب أغمق من لون بديل الرخام علشان المعجونة لما بتنشف بتفتح شوية. وزي ما حضرتك هتشوف بعد ما هينشف كأني مفيش أي فتحات كانت موجودة، وهيبقى نفس لون بديل الرخام بالظبط زي ما حضرتك هتشوف. أقول لحضرتك الأسعار بسرعة كده. احنا كده فنشنا الحائط، وزي ما حضرتك جنب الباب كده كأنه رخام مش فتحات. بديل الخشب 350 جنيه التلاتة ب1050، بديل الرخام 750 جنيه المصري جودة محترمة، السيليكون 4 ب400 جنيه. يبقى الحائط ده تكلفة الخامات بتاعته 2200. الخامات اللي قدام حضرتك دي وشكلها شيك جدا، ويعتبر من انظف الخامات اللي موجوده في السوق. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناه اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديده. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.